احساس بقى ان انت تركب موتوسيكل خفيف جوه البلد، مفيش سخونيه، بيديك التورك بتاعه كله تحت مش فوق. اللي فوق ده اللي ناجح قوي في اللي فوق واللي تحت طبعا موتوسيكلات الريسنج. يعني ايه فوق وتحت؟ يعني في موتوسيكل يديك تورك اللي انت عايزه تحت وفوق الاثنين، يعني في الكبس في السرعات العاليه وفي السرعات الواطيه اي موتوسيكل ريسنج يقدر يعملها. طبعا السي بي 1000 معروف ان هو بيعمل التورك ده كله تحت مش فوق. فوق هيقف عند مثلا رقم معين كده هيقف عنده الريسنج هيعديه طبعا، ده حاجه مفروغ منها.